عرفتها، قسما بالله غير عرفتها، عرفتها عرفتها. ما حبيتش نهضر، انا قلت باش ندير نوض فتنة ونقوم بين الاصار. حنا انا نشفى لها، انا كنت صغير 18 سنه، نهار رحنا لعبنا match décisif في عين تيموشنت مع لازمو، بعثوا معانا شنو؟ بعثوا معنا les videurs باش يحموا اللاعبين. علاش قلت لكم انا الفيديو اللي قبل مربوحه ان شاء الله قلت لكم لازم حماية للاعبين، وعرفتها باللي يدناو اللاعبين، يبروفوكيوهم، على يستفزوا فيهم. دخلوا للسطاد قبل الماتش، يدخلوا للسطاد ويضربوهم بالحجر. واش راك تسنى من هذا الشيء؟ هذه كاينه la sécurité؟ ما كاش la sécurité، même الانصار. دوك تشوفوا العجب كي يخلص الماتش، تشوفوا العجب. انتم اللي استقبلوكم ناس شرفاء تاع ورقله، بصح كاين اكثرية ولاد الحرام، كاين اكثرية ولاد الحرام. ولاد الحرام يبانوا في نهار الماتش، نهار الماتش يبانوا، نهار الماتش شفت بداو يضربوا فيهم. شتي قلت لكم الحماية للاعبين تاعنا ما عرفوش الادارة هذا. normalement كانوا مشاو معاهم les videurs، les videurs واحد ما يقرب اللاعبين. هاي النتيجه، هاي النتيجه. والله ما تربحوا، غير ربي معانا ومربوحه ان شاء الله باذن الله، غير مربوحه.